السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير معكم واحد الفستان نتمنى يعجبكم. اذا الماتيريال اللي كيتطلب ماتيريال الهندسة، ادوات الهندسة، سنتيم، مقاس الفصالة، الكريتي، البيستولي على هذا الشكل هذا، ومترو ونص ديال القماش. اذا غادي نتوكلوا على الله. انا ترسيت الموديل بالقلم الرصاص. اذا ترسيت الموديل ديالي على هذا الشكل هذا. خديت من هنا لهنايا الكتيف مقسوم على 2 23 سنتيم. اذا غادي نوضحهم لكم بلون اللي غادي يكون باين وواضح. درت مربع العمليات ديالي على هذا الشكل، على هذا الشكل. اذا الكتيف هو اللي عطاني مربع، ما فيها باس نراجعوا مع الاخوات اللي نضافوا لنا جداد. على هذا الشكل هذا هبط الطوق ديالي، حفرته مزيان على حساب 11 سنتيمتر من هنا لهنا، ودخلت 8 سنتيمتر. حفرت الكتاف ديالي 3 سنتيم على هذا الشكل. شديت البيستولي ديالي، حفرت العنق ديالي الرقبه هكذا. العمليه من هنا لهنا كنقسمها على 2 وكندخل ب2 هنايا على هذا الشكل. كنجيب البيستولي ديالي كندور اليدين ديالي على هذا الشكل، ولكن حتى تلقى الصدر ديالي، الصدر درت فيه في الربع ديالو، قسمت على 4 ولقيت 30 سنتيمتر. اذا بالنسبه لنا خط الكتف، خط الصدر، جبت البيروكي ديالي على هذا الشكل هذا، فرتو. اذا الموضوع الثاني خط الحزام من هنا لهنا ناقص 3 سنتيمتر، هي 41 ناقص 3 يمساوي عندي 44، نقص منهم 3 سنتيمتر. خد 3 هي 41. هاد 3 اختياريه ماشي اجباريه، انا اختارتها. انت يمكن لك تختاري حتى اكثر. هادي اطاي اكس ال على هاد الشكل. اذا الطول ديالنا المحدد انت اللي كترغبي فيه باش غادي تراسيه، درت فيه انا 113. فهمتيني على شكل لباس تركي. من هنا لهنايا باش نلقى الارداف ديالي لي هونش، من الكتف من لي زيبول لي هونش 60 سنتيمتر. اذا من الكتف ديالي الارداف كنلقاو ديما عند لي زادولت، الناس اللي كبار بحالي، تلقاو 60 سنتيمتر. القيمه في الارداف فيه 33. قسمت العدد ديالي على 4 ولقيت هاد النتيجه 33 من هنا لهنا. 33 درتها حتى في الطول ديالي، زدتها في الطول ديالي. اذا بحال بغيت نجيب التنوره ديالي بحال جبت دغوات، لقيت غادي ندير فيها لي كارطومون على هاد الشكل. خديت البيروكي ديالي عملت هكذا. اذا اشنو بغيتي تقول استاذ؟ هو هذا اللي بغينا نهضروا دابا. اذا غادي نحدد الامام ديالي، غادي ندير فيه لي بوتونير الازرار. اذا مسافه الازرار هي من هنا لهنايا، غادي نحددها في 4 سنتيمتر. اذا 4 سنتيمتر بلا قيمه المضافه للخياطه الاخوات. اذا الموضوع عارفكم عارفينه، اذا باننا عارفينه اشنو بغيتي تقول يا استاذ. اذا اضافه، اذا اي موديل حطيتو الا كنحطو سبيسيال، يعني بالنسبه ليا كيكون حصري. اذا بالنسبه لنا التنوره ديالنا مشروحه باينه. الكورساج ديالنا هو هذا. ما كنبغيش نقول الكورساج لان الكورساج كتخدم بالطرق ديالو الحقيقيه. اذا
في هاد العمليه في هاد لوبيراسيون اللي درت بغيت ندير فيها الكول شوميزي ماشي سامبل على حسب الميول ديالي اللي بغيت على هاد الشكل هذا. اذا 2.5 هنايا وخديت هذا على هاد الشكل ودرت هكذا. الاختيار ديال الكول ديالي باغي فيه هنايا 9 سنتيمتر. اوكي 9 سنتيمتر. غادي نجي للخلف ديالي الحفره اللي كنحفرو في الخلف كنربطو من هنا لهنا ب 2 سنتيمتر وكنجيو على هاد الشكل هذا. اذا غادي نشوف هاد المسافه ديالي شحال فيها من سنتيم. فيها 9 سنتيمتر في هاد الدورة فيها 9 سنتيم. نحطها بهاد الشكل هاد 9 سنتيم ديالي. إذا من هاد 9 سنتيم غادي نشد لهاد الخط هذا، لاحظو معايا مزيان، من هنا لهنا غادي ندير 8 سنتيم. إذا شحال درتي الأستاذ هنايا؟ درت 9 وهنا 8 سنتيم. غادي نجيب بيستولي ديالي بيروكي ديالي على هاد الشكل ونقادو على هاد الشكل. غادي نجي وندخل شويه في هاد الشكل هذا على هاد الشكل هذا. اذا هذا كور شوميزي ديالي بالنسبه لي. هاد الخط ما بقاش، هادو اللي بقاو هنا دغوا فيل ما مقطوعش. اذا بالنسبه لنا هذا الامام، الخلف كي داير؟ الخلف الاخوات غادي نهزو على هاد الشكل هذا عادي. اذا الخلف ديالي غادي نهزوه من هنا هكذا هكذا هكذا، هو شبيه الامام، الفرق غير هنايا على هاد الشكل. انما في الامام راه غادي ندخل شويه هنايا ب1.5 ونجي غون على هاد الشكل هذا، وعلى هاد الشكل وعلى هاد الشكل وعلى هاد الشكل. اذا اشنو بقى ليا؟ غادي نهز الكول ديالي ثم نهز الخلف ديالي وغادي نخلي هذا ابار. اذا غادي ناخذ الكول ديالي بهاد الطريقه هادي على هاد الشكل هادي ان بتي غون وعلى هاد الشكل درتو كلورما. مع تحديد منطقة الخلف الكتاف لي زيبول، لأن غادي نيكارتي شوية على هاد الشكل هذا باش يجيني داير على الرقبة د الخلف. إلا ما إيكارتيتوش غادي يعطيني كل آخر ونموذج آخر من نوع كل آخر. إذا بعد ما خديت الكول ديالي غادي ناخد الخلف ديالي، الكل اللي كان عندي مهم. أنا كنطلع بسنتيم. بالنسبة للأمام
بهذا الشكل هذا غادي نشدوها طالون. غادي ندير لها خط في الوسط باش نيكارطيها باش يوسع عندي لا توسع. اذا هذه غادي ناخذ منها 4 غادي ناخذ منها 4 الخطرات الامام والخلف مطوي على 2. هذه التنورة بالنسبة ليا لا جيت لو دوفون لي زيدو ان ميم طون 4 الخطرات. إذا بالنسبة ليا لي هونش مغاديش يبقاو الأرض نحطهم على هاد الشكل هذا، لأن غادي ندير لي كارطون توسيعة. كلشي هادشي غادي يطير ليا، لأن ملي غادي نحل هنا غادي تولي ليا كي بازاي. إذا قبل ما نفصل الثوب كلت الكور ديالي على هاد الشكل هذا، إيكارطيتو بالنسبة ليا على هاد الشكل، وغادي ناخد لو دوفون ديالي، غادي ناخد لو دو ديالي باردون. إذا غادي نسبق من لو دو ديالي. اخوات اللي ما كيكفيكش الثوب، شاكه في الثوب ما كيكفيكش ديري الباطرون، ارجوك نتوما ارجوك. شحال من وحده كتقول لي استاذ راه الثوب ما كفانيش القماش ديالي اش ندير، ديري الباطرون. درت هاد الدروس هادي. اذا نحاولوا تشوفوا لي فيديو الاخرين، يعني راه ما كاينش فيهم مشاهدات، وبعد الاخوات كيشاهدوا تيقول لك استاذ راه المتتبعين ديالك مخلصين، وكتسولني على شي سؤال عاودتو 10 الخطرات. إذا غادي نقطع الكور ديالي على الشكل بعد ما درتلو لي كارطون، قضية اعتيادية بالنسبة لنا في قناة بيت الخياطة، يعني كنديروها عدد من المرات هاد الطريقة. إذا بالنسبة لنا الآن عندنا الأمام ديالنا والخلف. إذا الخلف كنهزوه 2 مرات، والأمام 2 مرات الخلف و2 مرات الأمام. إذا غادي نحفر الكور ديالي اللي هو هاد الشكل هذا، مغاديش نديرو غون بزاف مقواس، غير شوية على هاد الشكل. أنا خليتو هنايا باش يعطيني جمالية الكور ديالي. ملي يجي هكذا وقع تناطح، عملية تناطح ديال لابانس على هاد الشكل هذا، شتو هاد لابانس هي اللي غتعطيني الجمالية ديالها. إذا هذا الأمام وهذا الخلف. واحد العملية كنقولها لكم ديما، تنقول لكم كنحفر 2 في الأمام، وغادي نبقى نحفرها إن شاء الله ديما. إذا 2 سنتيمتر هاهي، نحيتها من هنايا على هاد الشكل وهبطت ب 2 سنتيمتر. شوفو كي درت طويت هذا على هاد الشكل، هنايا 2 على هاد الشكل، وزدت حفرت 2 سنتيم، 2 سنتيم 2 سنتيمتر، ودرت هكذا زدت حفرت الطوق ديالي. إذا كاين قواعد بالرياضيات، بعملية رياضية من بعد غادي نجيو لها إن شاء الله. إذا بقاو لنا الكمام. إذا طريقة الكمام راه قلت لكم كنديرو هكذا. إذا حطيت الأمام على هذا الشكل هذا، هذا الأمام وهذا الخلف، وغادي نشد الدورة ديالي الكاملة اللي كاينة هنايا. شحال عندي فيها ديال لي مونشور لو دوفون اي لو دو ميم طون، هي 48 سنتيم في المجموع.
اذا ملي عملت هكذا راه نقصت سنتيم د الخياطه ديال الامام وناقص سنتيم ديال الخيط. اذا غادي ننتقل باش نصوب الكم ديالي. اذا غادي نوضعو على هذا الشكل. إذا الأمام اللي عملت قسمو على 2. إذا العدد اللي لقيت من هنا لهنا هو اللي درت من هنا لهنايا. عملت هكذا باردون. شدت العملية أصبحت روتينية. العملية عندي غادي نقسم عليها 2. ناخد الفيلي ديالي نعمل هكذا ثم هكذا. إذا غادي عندي 58 في الطول، 58 في الطول ديالي ها هي، ناقص 5 سنتيم أو 6 ديال السنتيم نتاع لي بوانيي. إذا لي بوانيي ديالي غادي نعمل فيهم كشكشات، يعني هكذا هكذا لي بلي أو لي فرونس اللي يعجبوك اعمليهم. إذا غادي ندير 19. إذا علاش كنعطيكم التصميم الهندسي؟ باش تكون عندكم العملية سهلة. إذا لي بواني ديالي غادي ناخدهم على هاد الشكل. غادي نبغي فيهم 17 سنتيمتر، لأن 4 غتدخل في 4 هي بشحال؟ غتكون عندي 13 سنتيمتر في السوار. إذا ندير رقعة زائدة. إذا الكم ديالي غادي يكون على هاد الشكل الهندسي. بطبيعة الحال هنا الضغوافيل والبوانيي تاع السوار هو هذا. إذا توفروا عندي 5 د الرقع، إذا 6 د الرقع. إذا عندي الأمام، الخلف، الكم، بوانيي، لاجي ديال دوفون و لو دو. ننتقلوا للبصح. إذا عندي 3 متر ديال القماش هنايا و متر 50 سنتيم في العرض. إذا جبت الدونتيل هذا اللي غادي ندير. إذا وضعت الأمام ديالي والخلف ديالي. إذا هنايا كنخلي 0.5 في القافة، وهنايا في الخياطة 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر. هنايا دو بريفيرابل 2 سنتيمتر. هنايا في التحت غادي نخلي 4 سنتيمتر حتى نخيط وندير فوفيلاج ونقيس هاد السيده، عاد يمكن ليا نقص ليها. اذا في القطعه الامام خليت 4 سنتيمتر،
إذا نفس الشيء، هذاك الشيء اللي خليت الخلف والأمام بجوج كيف كيف. إذا كندير علامة هنايا بأنني من هنا بديت. إذا قطعت الكورساج ديال الخلف على هذا الشكل. إذا هذا راه موسلين شفاف 0.5. هنا غادي نديرو على العلامة بأن من هنا غادي يتكفل ليا الموضوع ديالي. هاد الحاشية غادي نخليها على هاد الشكل باش تعطيني جمالية. إذا غادي نقطع على هاد الشكل. إذا قطعت الأمام والخلف كيديرو مزيكين. إذا غادي نوضع الآن التنور. ملاحظة، إلا جيت لهنا ودرت كدا وإيكارتيت غادي نديرها كدا، غادي يكون عندي جوج طروفة على هاد الشكل. إذا أشنو هو البديل والسر؟ أنا غادي نوريكم. غادي نشدو كدا ونقطع كل موضوع بوحدو باش يشد ليا الطرف كله، نخرج منه واحد لامونش والثاني كذلك ومثال. إذا إلا درناه كدا وقطعنا غادي يشدو لنا جوج طروفة واحد جوج، يكونوا عندنا خسارات بزاف. إذا اشنو غادي نعملو؟ غادي نعمل هكذا ونخرج التنوره ديالي. اذا حطيت لي بازي ديال لاجيب ديالي المساعده اللي غادي نوسع ديال لاجيب ودرتها في خطان متوازيين. غادي نيكارتي على هذا الشكل. اذا بالنسبه ليا هذا هو دغوافيل اللي ما مقطوعش. إذا بالنسبة ليا هذه التنورة الأمام، لاجيب ديال الأمام، وناخد على هاد الشكل في التوسيعة تاعي. إذا غادي نحاول نحط نضيف 14 سنتيمتر. إذا ضفت 14 سنتيمتر، ضفت 14 سنتيمتر من هنا لهنايا. إذا 14. إذا إلا درت الباتروناج ديالي وفيه لي فازي خصني ندير هاد الطريقة اللي كندير. جيت حتى لهنا وخديت 14 وهادي 14. إذا أين تكمن الجمالية ديال ليكارطومون أو التوسيعة؟ هي هاد الغون هادي. نخلي سنتيم واحد نقطع على هاد الشكل. إذا التنورة د الأمام حيدي لها لي زيبين اليمنى. عطيني ديك لامونش اللي فصلتيها اليمنى. إذا عندنا الكم داير على هاد الشكل كيف فصلنا على نصف. إذا الآن اكتمل الكم عندنا على هاد الشكل هذا، ونوضعو بهاد الشكل. إذا غادي نخلي سنتيم الخياطة هنا وسنتيم الخياطة هنايا. غنقطع الموضوع ديالي باش نجرب باش تكون الصورة واضحة هكا.
إذا التنورة الأمام عطاتني كم، ولاجيك ديال الخلف حتى هي غادي تعطيني كم مونش. إذا الباترون عندو الدور ديالو. إذا خصني نعلم خط الوسط بهاد الطريقة هادي. إذا ننتقل للتنورة الخلف. إذا نفس العملية اللي عملت هي هادي، حطيت لو دوفون على لو دو. إذا الخلف ديال الأمام ديالي هو هذا راه مقطع الأمام وهذا الخلف. إذا غادي ناخدو شبيه للأمام يبقى لي الأصل. إذا التنورة الثانية هادي ديال الخلف اللي كنقطع، إذا والمنطقة الثانية هادي هي اللي غادي نستخلص منها الكم ديالي. إذا الباترون شتو كي كيساعدنا. إذا غادي حيد ليا التنورات. دابا عندي التنورات بجوج. نشوف بلاتي البنات باش نوريهم. إذا جوج تنورات، التنورة الأولى والتنورة الثانية. بقى ليا الكم وأنا غادي نستعملو هنايا في هادشي اللي شاد. الكم الثاني. إذا عندنا الكم الثاني ما غاديش نوضع الباترون هاكدا ونهز الكم الثاني، لا غادي نوضع الثوب ديالي القماش الكم ديالي الكامل المكتمل على هاد الشكل ثم نقطع. نتوما راكم تلاحظوا دابا الاخوات بان الكم الثاني هو هذا على هاد الشكل هذا اللي نشدو نقطع. نفس الحجم نفس الطريقه، يعني استنساخ، عمليه استنساخ. إذا هاد الرقع هما اللي غادي نحدق بهم البواني، نصوب بهم لي بواني ديالي السوار. إذا انتهينا من الكم، بقى لينا لي بواني ديالنا نعملوهم من الرقع اللي شادولنا. شدي البنات شكرا. إذا غادي نفصل السوار ديالي. وضعت الثوب ديالي على 8 4 ثم 4 على 8. إذا سنتيم. أنا بغيتو مفتوح من الفوق باش نديرلو دونتيل. إذا فتحتو باش غادي نديرلو الدونتيل هنايا. غادي نزيد على راسي الخدمة. إذا لي بواني بقى ليا الكول ديالي. إذا غادي ندير الكول ديالي. إذا كيما كتشوفو على هاد الشكل طويت الثوب ديالي على 2 ثم على 4 بهاد الطريقة هادي، وشديت هنايا هو القفا ديالي، هنايا القفا وضعتها بهاد الطريقة، الطريقة السليمة على هاد الشكل هذا.
اذا بعد ما فصلت الموضوع ديالي كله مبقى الخياطه. اذا استودعكم في امان الله. في الحلقه القادمه ان شاء الله باذن الله غادي نديروا الخياطه. اذا الى اللقاء، ما تنساوش تشوفوا هذا الفيديو والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. وشكرا لكم جزيلا على اللايك وعلى التعليق.